اليوم فقت الصباح كان شوية الصهد. المهم غادي للخدمة نضربو شوية تماره، مشينا شدينا direct الموطور. المهم توكلنا على الله، غاديين في امان الله. مشينا درنا l'essence، من بعد ناوي نمشيو نضربو ناير ديال تماره، طريق السلامة ان شاء الله. من بعد التماره ارتاحنا شوية، لعبنا شوية العضه مع الدراري ولاد ال secteur. ملي سالينا رجعت الخدمة عاوتاني. الحمد لله ساليت الخدمة بخير، كلشي داز في امان الله. شديت l'autoroute غادي للدار، تعيطت ليا المدام بغات واحد بانيني كتاخدو من واحد المحل في اناسي. المهم غادي نيشان direct لاناسي، غادي دخلت المطعم، دخلت دومونديت والحمد لله سربونا دغيا، خدينا داكشي غادي للدار في امان الله. نمشيو عاوتاني في الموطور نديماريو. المهم وصلت للدار، عطيت المدام ساندويتش اللي بغات. دخلت تبان لي ولدي ادم كيدير في l'entraînement كيتريني، ما عرفتش واش عنده شي combat ولا ما عرفت. المهم ضحكنا واحد شوية، مشيت شديت لرجليه راه بان ليا كيغش. ها هو واحد جوج، كيحاول مني يشوف مسكين، ثلاثة. المهم دوزت وقيته زوينة انا وولدي، اش كنتوحشو. كنت جاي من الخدمة راك عارفين stress طريق. ها هو قلب طراكسي. ها هو غيبدا واحد جوج، الطراكسي ديالو بوحدو بوحدو كيدير الطراكسي. المهم وليت ترينا مزيان، راه ضرب الجوع. ديتو direct للمطعم اللي حدانا في الدرب. المهم راه مريح، شاد المنيو كيختار شنو بغا. واحد المشيشة حداه، المهم جبنا ليه بانيني، ها هو زيد عليه كيتشاب كيموت عليه. المهم كياكل بشوية بشوية عليه. الانسان ضروري يتهلا في وليداتو، يدوز وقيته زوينة معاهم. اكثر الاب يكون قريب للابن ديالو، حيت هاد الوقت هادي صعب شوية، ويحاول يوفر ليه داكشي اللي باغي. ابسط حاجة داكشي اللي باغي، واخا يجيب ليها بانيني كيما داير انايا دابا. المهم هو راه ما قدش عليه، ما قدش ياكلو كامل. بغيت نصور معاه ما بغاش. صافي غادي نمشيو للدار وغادي بهداك البانيني ديالو نص اللي بقى. صباح على خير.